والله العظيم كنعرف بنات عندهم فوق 35 عام ال نو بوف ميم با يتعطلوا فوق 8 الليل. انا كنشوف بنات غزالات محترمات خدامين بصاليراتهم عايشين مع والديهم تخرج تسهر مع صحاباتها. بلاتي دابا نتوما عند راسكم زعما ملي كتزيري مزيان وبنتك ما كتخليهاش تخرج من مورا 11 الليل ما كدير حتى شي حاجه من داكشي اللي كيدار من مورا 11 الليل. هذاك الشيء اللي انت خايفه منه ديرو من مورا 11 الليل راه ديرو مع 2 العشيه. رشقات لك طونتي تشطحي رشقات لك سافري تحرروا من القيود اللي لا سوسيتي لصقات لينا. حنا عايشين في واحد الكذبه كبيره وفي واحد الغلط كبير وكنتوارثوه من عند والدينا اللي هما غالطين فيه. كون فوزيت ادولت اي فوز افي اون بون باز ديدوكاسيون كتخافوا من الله وكتخافوا تضروا العباد وكتخافي تضري نفسك شي غير الا كنتي بحال هكا فيتافي الي او لو مال انك تسافري وتكتشفي العالم. انا اللي ما كنفهمش واحد النوع ديال الوالدين كيكونوا ربوك مزيان وقراوك وعطاوك لي فالور والخوف من الله، ولكن ملي كتولي ادولت ما كيخليوك لا تسافري بوحدك لا تخرجي تتعشي مع صحباتك. انا اللي مربيه بنتي مزيان وعارفه اش عطيتها، علاش ما غنخليهاش تسافر بوحدها؟ علاش غنحرمها من لا ليبرتي ديالها وانا عارفه اش ربيت؟ انا اللي مربيه بنتي مزيان تخرج بالليل وتتعشى وتنشط وتضحك مع راسها وتدخل الى ولا مال جو لوي في كونفيونس. المشكل ان خاصهم حتى هما يطيحوا وينوضوا ويتصدموا ويتقرصوا ويتعلموا من الحياه. دخلي بروتيجي سا نو دون واحد ليتر ما كاملش ما واقفش. غير لا لوميير الا بنت لكم شي حاجه ماشي هي ديك راه غير لا لوميير صافي ما تصدعونيش. اي دونك اللي ما ناشطش اللي ما راشقاش ليه اللي ما باغيش يحيح اللي ما باغيش يجري اللي ما باغيش يدير الرياضه اللي ما باغيش ما يجيش الويكاند. انا الذبيحه ما دابحاش معاكم الذبيحه وداكشي د العيد غادي يدوز فواحد الجهه بعيده على فين غنكونوا حنايا سيتادير لا ميزون دوت هنا وفي الاخر ديال داك القطار اللي عندهم فين غتذبحوا اللي بغى يذبح واللي بغى يدير كاين لاتولي كويزين مع واحد الطباخه بيناتكم. انا حتى تحطوا الغدا غادي نجلس ناكل معاكم. كاينه انا وواحد ثلاثه لي كوبين ديالي غادي يكونوا حتى هما راه ايزون ريزيرفي ما غناكلوش ما غنعيشوش معاكم دوك اللحظات واللي بغى يعيش اللحظات ديال داك الشيء نتوما حرين. انا جو نيم با ما دايراش لي لونتي حرام عليكم ما كي والو ما دايراش لي لونتي. سالي سكينه جنان سليمه حبيبه كومون فا جونايت كي دايره سليمه كي داير راجلك سلمي عليهم. جادور انا جيم بوكو سي تري ستيلي الضفيرات هكا. دونك اللي ماشي ناشط اللي ما راشقاش ليه واللي ما باغيش يشطح واللي ما باغيش يحيح واللي ما باغيش يضحك وجاي باغي يديبريما علينا الله يعطيكم السر ما تعيطوش ليونس. اون فوا غادي نسالي هاد لا فيديو هادي غادي نحط لكم النمره ديال يونس سي لوي كي سوكوب ديال الفلتراج ديال الناس وديال لي ريزيرفاسيون. Ça va être sympathique, on va beaucoup s'amuser. عندكم شي سؤال عندكم شي حاجة عندكم دويوني جبدوني. تانا عجبوني ضفاري خطيرين j'aime beaucoup pas du tout. Ouais, je trouve qu'elle est spontanée. انا جو سوي تري سبونتاني واللي قال شي حاجه اخرى شغلو هذاك. علاش ما كتذبحيش في عيد الاضحى؟ ما عنديش مع هذا العيد ولا استحمل ذلك ولا احب ذلك واحترم الناس اللي كيبغيو يذبحوا. داكشي علاش هذا الويكاند دايرينو د العيد كاينه واحد الجهه فيها اللي بغى يذبح ويعيش داك الجو ديال الذبيحه غادي تعيشوه لوان دو جون بحالي انا اللي ما كنبغيوش نعيدو. نبيله سامبيلا الزين ديالي. Je suis chez moi, je suis dans ma chambre. سالو عليا شنو سميت الصالون اللي كنقادي فيه اللي كنقاد فيه ضفاري وشفاري هو ماتريوشكا بوبيروس. ما فراسكم والو واخا نعاود لكم من الاول. Faut-il pardonner un mec qui a déjà merdé avec nous pour une autre fille? Ça dépend. شوفي ما دويت في هذا الموضوع شحال من مره انتي ملحده واش شغلك؟ نكون ملحده نكون ماشي ملحده نكون مسلمه نكون نكون اللي بغيت نكون. واش ضروري تكون عندي شي ديانه سبيسيال باش تحبيني وما تحبينيش؟ اختي ما تحبينيش هاتي ساعه الا غادي تميزيني بديانتي انا ما عندي ما ندير بك. الانسان كيتميز باخلاقه بحبه لراسو بحبه للناس باحترامه لراسو باحترامه للناس. ما جاتش
جاتش بدي انا، وديما كنقولها وكنعاود نقولها. الوغ لو بروغرام توت بالكم. واسمعوا لي نقول لكم، البنت اللي قالت لك اسكو بو باردوني ان ميك كي ترومبي، اختي انا نهضر على راسي، فايت درتها في الماضي وكتبقى واحله هنا ما كدوزش، اي تو ريستورا ماركي اد افي ما غدوزش لك. اللهم احسن اختي اللي ما غيقدركش وغادي غتحس tu peux plus lui faire confiance. Tu peux plus faire confiance à un homme qui t'a trompé, c'est foutu. عادي، راه كاينين الناس ما يستحملوش هذيك الاجواء والذبيحه والدميات. لا انا مش حستحمل معاكم، ما حشي حتى هي. نقول لكم انا اعترف لكم واحد الاعتراف، هي كان قلت لكم ما كناكلش اللحم وعام وانا ما كليت لا اللحم. المهم اللحم ناقصه، كناكل غير الحوت. اللحم والدجاج ناقصاهم بطريقه كونسيديرابل. هادي 2 سيمين انا وليت كارنيفور ابري لو بروبليم دو سونتي اللي وقع ليا والوعكه الصحيه. بحال الا تفافيت شويه وليت باغا ناكل داكشي اللي مشهيه. اي سانسيرمون كنخمم في العيد وتشهيت التقليه. Je ne suis pas parfaite, j'ai mes défauts. عندي des limites. Je ne suis pas dans une période où je suis capable de tenir la nourriture. J'ai envie de me faire plaisir. المهاجرة إلى الله. متفقة معك أختي. Un homme qui meurt d'une fois sache quelque chose, il fera toujours. اوكي مايا، سمعتي ديك البنت اللي قالت لها صاحبه في تركيا حيت بغات تفارق معاه ما بغاش. اختي ما تعاودوش لي هادشي، الله يعطيكم السر. كيف اتعامل مع انسان غامض وما كيعبرش على المشاعر ديالو؟ كتسدي عليه، هذاك اللي ما كتعرفيهش علاش ناعس، اش مخبي، ميستيريو، ما كيعاودش او زعما هو قافز وانت حماره. زعما شنو؟ زعما هو ما يعاودش وما ما يخرج، زعما ما يعطيكش نيتو وانت شنو؟ انت فرحانه؟ اش كاين؟ Maya, bravo tout ce que tu as fait par rapport à la danse. Tu es très intelligente et sympa. Que Dieu te garde à tes vies et te souhaite que tu passeras de bonnes vacances. Merci beaucoup, Nasruddin. Choukran. ماشي كليت كنافه، درت شوها في كنافه. كليت كنافه بالفرماج، كنافه بالشوكولات، كنافه بلا كلاص والبيستاش، كنافه بلا لا كلاص والبيستاش، كليت لا كلاص بلا كنافه، كليت الكنافه بلا كلاص، كليت لا كلاص وسطنا الشوكولات، كليت الشوكولات وسطنا لا كلاص. ما نعاودش لكم، زدت واحد 4 كيلو، ولكن انا مفتخره بنفسي. لي فاسيت دايراهم عند دكتور امينه ال أمغاني. دونك غادي تدخلوا سور انستغرام، سوا غديروا نيو سمايل اكاديمي، سوا غادي ديروا دكتور امينه ال عمراني ال او ام الكماله. تواصلوا معاها. ياك لاباس كاين بروبليم دو سونتي. والمهم الحمد لله على كلشي. il me faut combien de temps pour devenir danseuse pro؟ على حسب. كاين اللي شوفي الا كنتي قافزه وفهمتي الخدمه كيفاش دايره وفهمتي بان راه ما خاصكيش تكوني كطيري وخفيفه، تقدري ديري بلاصتك. الا كنتي خفيفه وكتشطحي للرجاله وزعما عند راسك غادي طيحي الرجاله، زعما غتخدمي مزيان، راك ما فهمتي والو. في لا دونس الفو دونسي بور لي فام وتكبري بالعيالات. كنقول لكم هاد الهضره اللي ما كيقولوهاش بزاف الناس. داكوغ لي دونسوز ما كايناش شي وحده غتجي غتعطيك هاد لي زيدي هادو. تو فو فير دونسوز وعزيز عليك الشطيح وعزيز عليك هاد لو ميتي هذا، tu peux le faire، ولكن ديري لراسك حدود. الرجاله جالسين ما تلصقش عليهم، معاهم عيالاتهم، عطي الاهتمام للمراه، شطحي مع المراه، تبسمي لها وخليك بعيده بينك وبينها مترو. شفتيها الا انفي دو دونسي نوضيها، تو لي بروبوز. المهم دير قرايه اخرى، خصني ندير لكم عليها لايف واحد اخر ماشي ساعته اليوم. عمرك ما تظني بان باش تكوني اون بون دونسوز خاصك ديري فيها زعما اتيرونت للرجال، تخرجي على راسك. ولا العيالات ما حملوكش وكلاصاوك، والله لا ضربتي الضربه، والله لا ضربتي الضربه. انا كنقول لك راه المغربيات هادو مونك دو ريسبي اون ماروكان مع راجلها، وشوفي واش ما غتحرقكش مع صحاباتها كاملين.
يوليو يقولوا لها نجيبوا فلانه، تقول لك والله لا دخلت عندي للدار. ديك المره شاف واحد الصواريه كتشطح الفلان الفلاني راجل فلانه، وهو كان غير مع صحابو ديال الخدمه، راه بحال هكا راه كلشي كيتعرف. نشوف البنات كيشطحوا ونشطح معاهم، عطيو اتساع الرجاله في لي سواغي. دونك نعاود نعطيكم لو ديتاي. تبارك الله 2097 بيرسون. البنات نعاود نعطيكم لو بروغرام ديال العيد. الوغ نهار الخميس لو 30 بلاتي باش ما نكونش ما يبانش. ولا لا فيغيتي والله ما دايره شي حاجه من غير العكر، قسما بالله كل عكر. صوبوا الشفار راه كيزينوا. Dao, oui, tu as raison. Elmas Wow, 26, non, je ne connais pas Sid. Alors, بلاتي نعطيكم لو بروغرام. دونك شدوا معايا مزيان. مايا كيفاش قدرتي تنساي؟ ما كتنسايش حبيبه، كتعايش. علاش كتنتظروا انكم تنساو دي شوز اللي جرحوكم في حياتكم؟ on n'oublie pas, on vit avec. وسنين وكدوز السنين وكدوز السنين، وعلى مر السنين حتى كتمسح لك شويه الذاكره، ولكن شي حاجه الا ضراتك في قلبك وفي خاطرك بزاف تو في افيك. بحال عايشه بالسكر، بحال عايشه بالطونسيون، بحال عايشه بشي مرض مزمن، وكتهزيه معاك دون طون كور دون طون اسبري، اي اون غيري افيك لو طون. ما تنتظروش ان شهر شهرين 3 شهور 4 شهور غتنساي وغدوزي لحاجه اخرى. اون بورت ديك لا دولور، وكتبقاي غاده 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 وتخدمي على راسك حتى وكان كتبراي. لا كيراتين المخيره للشعر دابا هي تيغا كوكو. مطرطقه غير هو اللي قالوا لكم انها ما كتفتحش لا كولور ديال الشعر، سي با فري. تيغا كوكو كيفتح لا كولور ديال الشعر. دونك جوست ابري تقدروا تصبغوا بالصباغه مي سون امونياك. واللي عندها لي بوينت، لان لو تيغا كوكو ما غاديش يمشي لك لي بوينت غادي يرطبهم لك، هاد الهضره ما كايناش. باغ كونطخ الزغبه بالنسبه للصيف وبالنسبه لا تيكستور ديالها لي تري بيان. انا جيتكم من الاخر، كنصارحكم كنقول لكم لا فيغيتي. تيغا كوكو ايت ان سوان اكسيلون بور لي شوفو. بالنسبه للشعر اللي ما مسبوغش مانيفيك. بالنسبه للشعر اللي مسبوغ غادي خصك تعاودي ليه لا كولوراسيون سون امونياك وتقطعي لي بوينت. لو بري والله ما عرفت، على حسب الطول ديال شعرك، على حسب واش عندك قفه عندك شعر خفيف. ايماجين عندك قفه كبيره من هذاك النوع اللي كتكبي الماء والماء ما كيدخلش كيبقاو منقاطين من الفوق، راه خاصك نص قرعه ديال تيغا كوكو. وكاين تاني اللي شعرها كيشرب غابيدمون، زعما سا ديبون، سي لو كوافور اللي غادي يحكم يقول لك لو بري، ماشي انا. الكيراتين كيسبب السرطان، اي حاجه تخيلها في بالك في هذا العالم اللي حنا عايشين فيه كيسبب السرطان. الفقصه الاخيره اللي كضرب امك على الماعن كتسبب لك في السرطان. هذاك الراجل كالزين اللي واخده وكيسمك حتى هو كيسبب لك السرطان. ولادك اللي فاقسينك ما كيحكوش سنانهم وما كيبغيوش ينعسوا لك في الوقت وكيهرسوا لك الكيسان ويوسخوا لك الزرابي ويطاشيو لك الحيوطه بصباعهم هكا هكا ملصقين صباعك حلين حتى هما كيديروا لك السرطان. ما بغيتيش السرطان سيري عيشي في شي عروبيه وكولي بيو وحيدي التليفون، لان حتى لي ريزو ديال التليفون حتى هما كيسببوا السرطان. العكار كيسبب السرطان، الشفار كيديروا السرطان، الصباغه كدير السرطان. قال لك البلاستيك كيدير السرطان. ونعنو. نعطيكم البروغرام. لا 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 كيراتين بزاف بوغي دو برودوي شيميك. faut pas se mentir, mais j'ai pas dit le contraire. انا اختي قلت لك الكيراتين سي ان برودوي ناتوريل.
بيان سور كو تو. والشامبوانات سي دي برودوي شيميك دابا ولاو بحال بعدا ديرنييرمون كون جيت ا بروكسل كاين ان فيلاج بيو كتاخدي ديودورون ها هو عندي ديودورون بيو كتاخدي شامبوان بيو حجره الصابون كتغسلي بها شعرك كتغسلي بها شعرك تغسلي بها وجهك تغسلي بها بطانك تغسلي بها جميع المسائل الشخصيه ديالك صافي وكتشلي بالماء صوف كو هذاك الماء واش هذاك الماء ما فيهش مسائل شيميك والله تخمو في هادشي تتفليباو لو كولي شكرا نونو زعما مفركسه عليكم اليوم هضرات بنادم دير لك السرطان حشين الهضره خالتك كيدير لك السرطان حشين الهضره ديال جارتك كيدير لك السرطان حشين الهضره ديال وحده ما كتعرفهاش وكتلاقي بها في الصالون وكتحشي لك شي هضره تيدير لك السرطان كلشي يدير لك السرطان الحمد لله دابا السرطان كورونا كلشي مجموع شطوا مع راساتكم هذاك اللي كيصبر الكمامه مع الكراسن شنو بغيتي تصنع بلاتي ما نقدرش نكمل لي انا فاش تخسر الهضره ولكن سي دغول شي ديديكاس سميتك بسمه غرو بيزو اتون هي نموت ولا نعيشو افون رشقاتلك تنوضي تشطحي رشقاتلك سافري تحرروا من القيود اللي لا سوسيتي لصقات لينا حنا عايشين في واحد الكذبه كبيره وفي واحد الغلط كبير وكنتوارثوه من عند والدينا اللي هما غالطين فيه كون فوز ات ادولت اي فوز افي اون بون باز ديدوكاسيون وكتخافوا من الله وكتخافوا تضروا العباد وكتخافي تضري نفسك شي غير الا كنتي بحال هكا في طافي الي او لو مال انك تسافري وتكتشفي العالم الي او لو مال انا اللي ما كنفهمش الوالدين واحد النوع ديال الوالدين كيكونوا رباوك مزيان وقراوك وعطاوك لي فالور ولي برينسيپ ديال اون في سان والخوف من الله والفطره اللي كنتزادوا عليها على الدين الاسلام وديك الهضره كامله كنكبروا فيها ولكن ملي كتولي ادولت ما كيخليوك لا تسافري بوحدك لا تخرجي تتعشاي مع صحباتك دابا انا الا مربيه بنتي مزيان وعارفه اش عطيتها علاش ما غنخليهاش تسافر بوحدها علاش غنحرمها من لا ليبرتي ديالها وانا عارفه اش ربيت عارفه اش كبرت فيها مقرصاها ومفيقاها على العالم à quel point il peut être dégueulasse avec elle comme il peut être magnifique avec elle si elle est une bonne personne هما يربيو مزيان تقولك لا ما الدريات كيخرجوا بالليل انا الا مربيه بنتي مزيان تخرج بالليل وتعشى وتنشط وتضحك مع راسها وتدخل الى ولا مال جو لوي في كونفيونس المشكل ان كاين شي والدين واش من قوه الحب ولا من قوه الخوف سي ان ميلونج دو تو الخوف والحب وكنخافوا سورتو انهم يضرهم الناس ليكستيريور ولكن لا في ايت انسي اون بو با بروتيجي نوز انفون ا لانفيني ما يمكنش خاصهم حتى هما يطيحوا وينوضوا ويتصدموا ويتقرصوا وتعلموا الحياه trop les protéger ça nous donne واحد l'être humain ما كاملش ما واقفش si on aime vraiment nos enfants il بصح كنبغيهم كتعطيهم لا ليدوكاسيون كتعطيهم لي فالور كتعطيهم لا باز ديال لا بور الخوف من الله الخوف من faire du mal aux autres après il faut les laisser vivre والله العظيم كنعرف بنات عندهم فوق 35 عام elles ne peuvent même pas يتعطلوا فوق 8 الليل واش فاني لا انا كنشوف بنات غزالات محترمات خدامين بصاليراتهم عايشين مع والديهم كتخرج تسهر مع صحاباتها ولا حتى هي عندها شي صحيه بلي من بعد بوتيتر تخطب هي وياه ومن بعد يتزوجوا كي سي Anissa, tant que tu éduques bien tes enfants lâche tu éduques وليداتك ومن بعد à l'âge adulte il faut lâcher دابا نتوما عند راسكم بلاتي دابا نتوما عند راسكم زعما ملي كتزيري مزيان وبنتك ما كتخليهاش تخرج من مورا 11 الليل ما كدير حتى شي حاجه من داكشي اللي كيدار من مورا 11 الليل هذاك الشيء اللي انت خايفه منه ديرو من مورا 11 الليل راه ديرو مع 2 العشيه ومع انت غتكوني مزيراها والبنت مكبوته ولا الدري سي سورتو بور لي في با دو صح ما فهمتش
واش فهمتوا؟ دابا نتوما خايفين على داكشي اللي كيوقع من مورا 11 الليل، ورا داكشي اللي كيوقع من مورا 11 الليل راه كيوقع مع 2 العشيه. انت زعما حقاف زعما تو بروتيج تا في، راه والله كطيحوا مع الدريات جنيات. جو كوني دي زيستوار دو في الله يستر 15 سيزون 17 كيطيروا مع الطيور، وداكشي اللي كيدار من مورا 12 الليل كيدار مع 3 العشيه. دوني اون بون باز، دوني بوكو دامور، ثقه. شوفوا مني ولادكم كيكونوا كيبغيوكم تيلمون il vous aime ما يقدروش يخذلوكم. الوغ كلشي عجبتو لا مانيكور، ميرسي. ازار خليل خويا tu peux ne pas être d'accord avec moi، ماشي مشكل، ولكن هذا الراي ديالي. و جو كوني تيلمون بنات بلادي، و جو كوني تيلمون سكي سباس، وعارفه اش كان كيوقع ملي كنت في لو ليسي، وعارفه البنات اش كيديروا، وعندي دي كوبين بسيكولوج بسيكياتر دي فوا اون ديسكوت غير دي ديسكوسيون سطحيين على سكي سباس اوجوردي افيك لي زادوليسون اي لي زادوليسونت. راه داكشي كيخلع، والموات عند راسهم زعما مزيرين. ماما غنحفظ مع صاحبتي وهي راهي وصاحبتها. ميرسي سيسما. وعرفتو هلكتوني بلي ميساج زوينين. الميكرو بليدين شفت عندك سيلفيا ليفي وعندك سيموتومي، هادو كيصرعوا الميكرو بليدين الفرع. سيلفيا ليفي وسيموتومي ميكاب ارتيست، قلبي عليهم في انستغرام وتصلي بهم من طرفين يديروا معاك اون جونتيس في لو بري. بالنسبه لا لوميير بولسي لا سيمين بروشين غادي نبوستي لكم لي تاريف، عندكم موان 30%. واحد لو سوان يلاه بديت كنديروا لوجهي او ليو دو 800 درهم غيبقى لكم 500 درهم، ولكن توجور كود برومو خاصكم تقولوا لهم اوني دو لا بار دو مايا. الوغ قيدوا عافاكم، عندكم النمره ديال السيد اللي غادي يتكلف لكم بلا ريزيرفاسيون. الله يخليكم. لو سوجي الوغ نهار الخميس غادي نتلاقاو الناس اللي غادي يبغيو يجيو الصويره لي اوت اوف مدينه. vous avez le droit de voyager سولت الناس ديال السلطات، سيتادير غير خاص التجمعات، يعني جوج الناس الا غادي تمشيو لنوتر فيل ماشي مشكل. اوكي دونك غنتلاقاو في الصويره في لا ميزون دوت ابارتير دو 19h. غادي يكون ان كوكتيل داكوي داكوغ، ومن بعد عشيوه خفيفه عشيوه زوينه وموسيقات وداكشي وشويه النشاط. الغد ليه غنفيقو كاين ان كور دو يوغا مع 9 الصباح ل 10:30 كاين الفطور بلدي على حقو طريقو من مجاميعو. من بعد اللي بغى يمشي يذبح وبغى يعيش دوك الاجواء غتمشيو تعيشوا مع يونس ولي بيرسون اللي تماك. دونك راه كاينين غيذبحوا جوج حوايج جو بونس. المهم انا ما هذا الموضوع لا اتدخلوا فيه، هادشي غتشوفوه مع يونس. وغادي يكون ان اتولي دو كويزين باش غتصوبوا توس كي البنات اللي باغيين يتعلموا او اللي يفل ميتر لا مان لا بات. راه كاين الطباخه وكاين كلشي داكشي. بيان سور اون لو سبونسور ديالنا هو ماشي لو سبونسور سي دير لو بارتنير ديالنا اون بلي زيبيس وكلشي داكشي هما لي دوسور دو ماروك. دونك اتولي كويزين و بيان سور صافي شوا مسائل الشليضات وداكشي. من بعد بيسين والنشاط اللي بغى يناسي الناس كل واحد واش بغى يدير. ومع السبعة العشيه كاين كور دو دونس معايا الشعبي محيح. ومن بعد كاينه مفاجاه د الحيحه والنشاط سواري نايضه. اي اونتر طون غادي يكون كسكسو كيطيب الكتف بيان سور العيد. دونك غنتعشاو والحيحه والنشاط الى وقت ما بغيتو. لو لوندوما غادي نفيقو كاين ثاني ان كور دو ميديتاسيون او دو يوغا افيك يونس. غادي نفطروا مع 10:30 الصباح. من بعد اون فا سو سويفر بلي فواتور بور الي فير لا ديكوفيرت دو لا فيل دو الصويره افيك ان غيد توريستيك. كلشي الكمامات الله يخليكم جيبوا معكم كماماتكم، جيبوا معكم لي جيل هيدرو الكوليك ديالكم، اي بيان سور عطيو بيناتكم اتساع مينيموم 1 متر. هادشي كامل راه حنا دايرينو في الحساب. من بعد غادي نكونوا حنا مصاوبين دي ساندويش فخوا. اللي بغا كوكا اللي بغا الماء يفو نوز افيزي بيان سور على لافونس في الصباح باش نصاوبوا لكم لي ساندويش ديالكم على حسب اللي غادي يبغي دو طون، اللي غادي يبغي لا داند، اللي غادي يبغي دو بولي. وغادي نمشيو ناكلو في البحر داكور. غنفرشوا في البحر وناكلو وجوست ابري غنتابعوا وغادي نمشيو نديروا لا روندوني بالعودان في الغروب ديال الشمس اللي غيبغي العودان او اللي غيبغي لي كواد.
ومن بعد غادي نمشيو نتعشاو بقناوه بيان سور. هادشي كامل غنحترموا المسائل ديال لا ديستانس بيناتنا، الكمامات اي لي جيل هيدرو الكوليك بارتو. دونك غندوزو ليله قناويه وعشيوه خفيفه توجور. هادشي ماشي داكشي ديال التغلاق يصحاب لكم التغلاق، داكشي خفيف وزوين وظريف. المهم غنشطو مزيان في الرونج ديال الديابات. اي من بعد غنهزو طوموبيلاتنا لي جروب بيان سور يفو با ديباسي 3 او 4 في الطوموبيل. اي نرجعو بحالتنا لوطيل. غنفيقو الصباح تاني عندنا ان كور داكواجيم ولا دو يوغا على حسب نتوما. حنا اوني فليكسيبل انا ويونس، او ان كور دو زومبا معايا. وغادي نفطرو فطور بلدي تاني زوين، وغادي نديرو ان اتولي د المروزيه. داكوغ. دونك غادي يكون المروزيه نورمالمون المروزيه خصها الوقت، دونك غادي نديروها في الصباح. و صافي اون فا تشيلي ان بو، اون فا ديجني، وغتهزو طونوبيلاتكم ترجعوا للدار البيضاء لو ديمونش. فوالا. دونك بوغ هادشي كامل الفو ابلي يونس. نعطيكم النمره ديالو. الله يعطيكم الستر. اللي ماشي باغي ينشط واللي ماشي معقول والدراري اللي عندو الدراري الصغار سمحوا لينا. لا on n'est pas dans un endroit où on peut accueillir des enfants. Donc ça c'est juste pour les couples et pour les jeunes femmes, les jeunes filles, بنتو ماماها بنتو خالتها صحابات. D'accord. Donc Younes il va vous donner c'est très abordable les amis, vous allez voir. Alors قيدو 06 84 11 64 60. انا غنقيدها لكم دابا. لي تاريف هانتوما غتشوفوا مع يونس بعدا pour la disponibilité parce que مشاو beaucoup de parce que l'auberge ils ne prennent que la moitié ديال l'effectif. ما يقدروش يعمروا l'hôtel كامل، c'est interdit par la loi دابا. انا كنكتب لكم النمره. فوالا. الله يعطيكم السر. اللي ماشي ناشط واللي ماشي قلب الكبير واللي ماشي باغي يحيح واللي طيح سمحوا لي اللي طيح عليه شي ضيم، الله يعطيكم السر. حنا ماشي في ان ويكاند ديال نديروا النقاش ديال شنو هما المشاكل ديالك وكيفاش. انا ما جاياش هذا الويكاند باش نتعاودوا. حنا جايين باش نحيحوا وغنجمعوا تجمع خفيف باحترام. الوقايه باحترام. شنو كيقولوا لها؟ Non, mes enfants ما غيكونوش. les enfants ما كاينينش لا ولادي لا ولادكم. حنا on sera des adultes entre nous. est-ce que c'est ok؟ كاين غير الحيحه والنشاط والضحك والنشاط والبساله زعما نطراشوا بالماء وداكشي. داكوغ. دونك يونس راه غادي يتصلوا بيونس غنشطحوا. الله يعطيكم السر. المايوات، الحزام الشطيح، انا راه غنجيب معايا واحد 10. جيبوا لي عندها شي حزام الشطيح تجيبوا. جيبوا البيسات زوينين. غتكون لا سواغي بلونش. جيو المهم حاول اللي غادي يجيب معاه او موان شي لبسه بيضه باش نجيو زوينين. داكشي تاع قوه التصاور ما كاينش. اللي صورات فيكم شي حد واحد اخر غنمسح لها التصويره. صوري راسك تصوري شي حد اخر ما عندكش الحق. D'accord. Donc Anna, je suis là pour faire attention à tout ça. Younes est là pour faire attention à tout ça. 15-16 ans c'est possible. Donc 15-16 ans c'est des ados, il n'y a pas de souci. اكزاكتومون. ماشي وقت الدراري الصغار وماشي بلاصه الدراري الصغار. نولي رادين البال هذا طاح شي حل جبهتو لصقي ليه التحميره، شي حل هنايا لبقى ليه التحميره نضو نتجارى ونقلبوا على اللي خيطوا شي بعدوك. ما اختي على حالنا. لاش la date du jeudi 30 juillet au 2 août. بالنسبه لي جون فيجيتاريان حيت سولاتني واحد السيده فيجيتاريان، انا اللي غنتكلف بهذا الموضوع. سيتادير اللي ما كياكلش اللحم غالقى ما يتكالش. الشلايض موجودين ومشتين الحمد لله الخير موجود. وصافي خلوني نمشي صافي. يلا غنقول لكم تصبحوا على خير. انا غنعاود ندير اون ستوري بور بوستي لو نيميرو ديال يونس بالنسبه للناس اللي ما حاضرينش معنا في اللايف وغيبغيو يتصلوا به. واش تخربيق
بشحال الدخله؟ واش سناء واش كتفهمي؟ راه ماشي الدخله، راه ماشي صواريه هادي، راه 3 ايام الصويره جايه لتطوان. شكون باغيني في تطوان؟ انا قربت نجي عندكم لتطوان ما بقى والو، وتوحشت تطوان. سي مانيفيك. يلا جو vous aime.